سلام البنات، اليوم ان شاء الله غنديرو بانكيك بصلصه الشوكولا اللي ساهل وزوين ودغيا تيوجد. والمقادير ديالو موجودين عندنا في الدار، متيطلبش شي مقادير صعيبه. عندنا 4 المعالق ديال السنيده، 2 ساشيات فاني، 4 الخمارات، 4 البيضات، نص كاس الزيت، وجوج كيسان كبار ديال الحليب، و3 الكيسان ونص ديال الدقيق، يمكن لك يزيد 4. وبالنسبه لصلصه الشوكولا تحتاجو كاس الزيت، كاس الحليب، كاس سنيده، 2 ساشيات فاني، 4 ساشيات كاكاو المر، ومعلقه كبيره ديال الكاكاو الحلو. بالنسبه للكاكاو الكميه تتبقى على حسابك نتي. تناخذ المولينكس. هنا البنات المقادير يمكن لك تضوب ليها، يمكن لك ديري نصها. هاد الكميه اللي عطيتك انا يمكن لك ديري حتى نصها انتي والكميه اللي بغيتي تخرجي. انا هاد الكميه دي تخرج لي كميه كبيره لان عندي الدراري تيبغيوها ليا. تنديروا البيض في المولينكس، هنايا البنات بلاصه الزيت يمكن لك ديري الزبده. انا تندير داكشي اللي عندي في الدار، يعني ما تنحتاجش نخرج نتسخر او لا، خاصني هادي نمشي نجيبها. داكشي اللي عندي في الدار تنقضي به. طيب بعد ما تنديروا البيض تنضيفوا الحليب، تنضيفوا فاني، سنيده، الزيت، وتنديروه يتخلط. نخدموه مزيان. بعد ما تيتخلط مزيان نحبسو المولينكس، صافي تنحلوه الكاس باش نبداو نضيفو الدقيق. تنبداو نضيفوه بشويه بشويه باش ما يجيناش ثقيل، يعني إلنا ميزاننا. انا ملي تنبدا نضيفو بالمعلقه بالمعلقه تنعرف القياس اللي بغيت في الثقوليه ديال البانكيك. صافي تنخلط، من بعد تنبقى نضيف بالمعلقه بالمعلقه من الفوق بلا ما نحل المولينكس. هنا تيبان لينا واش عقاد ولا باقي. صافي تنضيف الكميه الاخيره ديال الطحين. صافي هنا البنات راه زدت ليا 4 الكيسان ديال الدقيق ماشي 3 ونص. وكل مره صراحه شحال تيهز ليا، يعني ما تيكونش عندي المضبوط الدقيق مضبوط، كل مره شحال تيهز. صافي هنايا ها هو وجد. تنضيفوا ليه الخمارات هما اخر حاجه تنضيفوهم. صافي تنخلط مزيان باش تنسجم الخماره مع العناصر الاخرى.
صافي تنخويو في واحد الطاسه، تنديروه وتنغطيوه ونخليوه يرتاح من 15 دقيقه حتى نص ساعه. انا كنت شويه مزروبه خليته غير 15 دقيقه، تنغطيه بالغلاقه ديالها وتنخليه. من بعد تندوزو نوجدو الصلصه. تناخدو المولينيكس نديرو فيها كاس الزيت، كاس الحليب، كاس سنيده، كاكاو الحلو، جوج ساشيات فاني، و كاكاو المر. والاخير هاد الصلصه البنات باش زوينه تديري كلشي في المولينيكس وتتخلطي. وهاد الصلصه البنات يمكن لك تستعمليها مع بزاف د الحوايج، مع كيكه دهني بها كيكه، تديريها مع الكريب، تديريها مع البانكيك، بزاف الطرق يمكن لك تستعمليها فيها. صافي تنخلط، تندير المولينيكس تنبدا نخدم ونسكت، نخدم ونسكت باش يلا تنسجم العناصر مع بعضياتها. من بعد تنخلط مزيان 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 مزيان. صافي تتوجد هنا ملي تتوجد الصلصه، الصوت ديال المولينيكس يتبدل، يعني صافي راه تقال. هنا وجدات. صافي ملي تتقال تنحبسو وتنحيدوها من المولينيكس. هنا نوريكم كيفاش ولات. هيا ومازال ملي تنديروها في الثلاجه تتبقى تزيد تعقاد، وبنينه البنات صدقوني بنينه، غتعجبكم وغتعجب حتى وليداتكم. انا غنخويها في طاسه ديال الدجاج او بلاستيك اللي كان عندك. باش نديروها في الثلاجه ونخليوها ترتاح شويه بما طيبنا البانكيك. هنا حنا غندوزو وجد لينا البانكيك ديالنا. غناخذ المقله، انا عندي مقله ديال الضو كان جبتها لي واحد السيده، وهذه راه كاينه وحده بحالها في بيم دايرينها ب 200 درهم، غير هي فيها بلايص محفره ديال 4 ديال حبات ديال البانكيك او الكريب او البغرير. تنديرها تسخن على 7 درجه، ومن بعد ملي تتسخن مزيان تنقص لها الدرجه ديالها باش ما تحرقهمش ليا. وعمليه البنات، غتعجبكم الا خديتوها غتعجبكم. هنا من بعد ما سخنات نبدا نهز بالمغرفه ونحط. هنا البنات البانكيك يمكن لك ديريه
تزيدي تعقدي العجينة ديالو أو تخليها بحال هكا. أنا تنفضّلو بحال هكا، وكل مرة تنديرو يعني ما عنديش طريقة محددة، مرة تنخليه جاري، مرة تنخليه عاقد. هنا تنتسنى عليهم يطيبوا من التحت. أنا باقي ما طابش. هنا البنات ملي تبقاو تشوفوه تثقب، عرفوا راه بدا تيطيب. صافي هنا ها هو طاب من التحت، تنقلبو نقلبو على الجهة الأخرى. هو من تتقلبيه راه تيتنفخ حيت فيه الخمارات، تيتنفخ بزاف يعني راه تيجي منفوخ. صافي دغيا تيطيب، من تتقلبيه دغيا تيطيب. بغيتي تزيديه تحمريه أكثر من هكا نتي والذوق ديالك. أنا تنبغي غير بحال هكا، تندير غير بحال هكا. صافي تنكمل بنفس الطريقة حتى تنسالي. يمكن لك ديريهم عتيني صغار تتخرج لك كمية كتيرة. هنايا ها هو نقسم لكم وحده باش تشوفوها كي تيجي من الداخل. صافي تنكملو تنستمر على داك العمل على هكا حتى تنسالي. شي من هنايا ملي تتقلبيه دغيا تيطيب، دغيا تيطيب من الجهة الأخرى. هنا ها هو وجد، والصلصة ديالنا ها هي وجدات. تنجبدها من الثلاجة، ها نتوما تتزيد تعقد، ومازال ملي تتزيد تحطيها في الثلاجة تتزيد تعقد. وسمحوا لي البنات هنايا راه تمشى ليا المقطع ديال التقديم. المهم قدموه كما بغيتو، يمكن لكم تدهنوه بالشكلاط وتحطوه، يمكن لكم المهم كل واحد وطريقته. ونتمنى يعجبكم ان شاء الله، وبسلام عليكم.